السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني وأخواتي من جديد في دورة تصميم الشعارات الاحترافية المقدمة من طرف قناة عربي ديزاينر الخاصة بالتصميم. اليوم إن شاء الله تعالى سنتطرق إلى كيفية تصميم شعار من نوع خاص، وهو شعار خفي. كما تشاهدون معي الآن، فهذا هو الشعار الذي سنعمل عليه في هذا الشرح إن شاء الله تعالى. كما تشاهدون، فهو عبارة عن فنجان خفي من القهوة كما تشاهدون معي الآن، وهذا The Hidden Cup العنوان، ثم العنوان السفلي ريستورانت كما تشاهدون معي الآن. نبدأ على بركة الله. أولا سنقوم بتقليص حجم الشعار الأصلي، ثم نضعه في هذه الزاوية هنا. بعد ذلك سنقوم ونذهب إلى قسم الأدوات ونختار Rectangle Tool، ثم نضغط على Shift ثم الزر الأيسر للماوس، هكذا نقوم بجره نحو اليمين، ثم سنحصل على مربع متساوي الأضلاع كما تشاهدون معي الآن. بعد ذلك سنقوم بتقليص حجمه نوعا ما هكذا. بعد ذلك سنقوم بالذهاب إلى قسم الأدوات واختيار أداة Pen Tool، ثم نضع خط هنا عمودي وخط هنا. بعد ذلك سنقوم بالضغط على زر Enter. بعد ذلك سنقوم بتكبير الشكل، ثم سنحصل على هذا الخط كما تشاهدون الآن، ثم بعد ذلك سنزيل لون هذا الخط هكذا، ثم نقوم بعمل نسخة له ووضعها في الجهة اليمنى من الشكل هكذا. بعد ذلك سنقوم بإزالة هذا المربع كما تشاهدون معي الآن. فقد حصلنا على خطين، سنقوم بتلوينهما باللون البني كما تشاهدون. بعد ذلك سنقوم بتمديد طول الخطين معا هكذا، ثم نقوم بتقليص سمكهما. بعد ذلك سنقوم باختيار الخط الأول، أو نختار الخطين معا ثم نعمل نسخة لهما هكذا، كي نحصل على 7 خطوط عمودية ومتوازية فيما بينها كما تشاهدون الآن. نضيف خطا سابعا هنا. بعد ذلك سنقوم باختيار الخطوط معا، ثم نذهب إلى أداة Pen Tool، إما هنا أو نقوم بالضغط على هذا الخيار. بعد ذلك سنقوم باختيار Align to Selection، ثم نختار خيار ثاني هنا كي نحصل على خطوط عمودية متساوية من حيث المسافة بينها. بعد ذلك سنقوم بتمديد الخطوط قليلا هكذا، ثم نجعلها في مجموعة. بعد ذلك سنقوم بعمل نسخة لها. بعد ذلك سنقوم بتغيير زاويتها وجعلها في زاوية ناقص 90 درجة، ثم نجعلها في اتجاه المعاكس للخطوط العمودية، ثم لها متساوية فيما بينها. جيد جدا، هكذا نحصل على هذا الشكل، نحصل تماما مثل الشبكة. هذه الشبكة لن نستعملها، فقط سنستعملها لرسم هذا الكوب. تابعوا معي الآن. سنقوم بجمع الخطوط العمودية والأفقية معا ونجعلها في شكل واحد. بعد ذلك سنقوم ونذهب إلى قسم الأدوات على اليسار ونختار أداة Ellipse Tool،
ثم نقوم برسم دائرة في هذه النقطة هنا، وذلك بالضغط على Shift ثم الضغط على زر Alt، ثم نقوم بجر الزر الأيسر للماوس هكذا، ثم نحصل على دائرة أو دائرة خطية أو ستروك على شكل دائرة هكذا، ثم نقوم بنسخها ووضع النسخة الثانية هنا. بعد سنقوم بعمل نسخة ثالثة ونقوم بوضعها في هذه الجهة هنا. جيد جدا. بعد ذلك سنقوم برسم دائرة. قبل ذلك سنجعل هذه الدوائر في مجموعة مع الشكلين الأولين هكذا. بعد ذلك سنقوم برسم شكل بيضاوي في هذه النقطة هكذا، ثم نقوم بتلوينه بنفس اللون وهو اللون البني كما تشاهدون الآن. بعد ذلك سنقوم برفع هذا الشكل قليلا في هذه الجهة هكذا، ثم نقوم برفعه قليلا. جيد. بعد ذلك سنقوم برسم الشكل بيضاوي أيضا هنا هكذا، ثم نقوم بجره ووضعه في هذه النقطة هنا. بوضعه في هذه النقطة هنا. جيد. ثم سنقوم بتقليص حجمه نوعا ما هكذا، ثم تقليصه في هذه الجهة قليلا هكذا. بعد ذلك سنقوم برسم دائرة صغيرة في هذه الجهة عن طريق أداة Pen Ellipse Tool، ثم نقوم برسم دائرة صغيرة هنا. بعد ذلك سنقوم برسم دائرة ثانية أيضا ونقوم بجعلها كبيرة نوعا ما. بعد ذلك سنقوم بتغيير واجهة Artboard ونجعلها على شكل خطوط أو ستروك وهمية، وذلك بالضغط على Alt ثم زر حرف الواي، ثم نقوم بتكبير الشكلين، ثم نأخذ هذا الشكل هنا ثم نقوم بضغطها أو بملامستها مع الدائرة الصغرى هكذا. تأكد. جيد جدا. بعد ذلك سنقوم بإزاحة هذه الدائرة الصغرى وجعلها في هذا المستوى، وأيضا الدائرة الثانية الأكبر منها قليلا. جيد. بعد ذلك سنقوم بتكبيرها نوعا ما هكذا، ثم نقوم بوضعها في المكان المناسب. جيد جدا. بعد ذلك سنقوم بإعادة الأرتبورد إلى شكله الأصلي، ثم سنقوم هكذا. بعد ذلك سنقوم برسم هذا الشكل هنا وهو بخار القهوة، وذلك بأداة البين تول، ثم نقوم برسم يعبر عن ذلك البخار في هذه الجهة هنا. الأمر جيد بسيط للغاية. ثم نقوم بالضغط على Enter، ثم نقوم
بالضغط واختيار الشكل، ثم نجعله عبارة عن ستروك أو عبارة عن خط. بعد ذلك سنقوم بتكبير الخط، ثم نقوم بإزاحته هكذا، ثم نقوم بهذا الشكل هكذا وهذا الشكل هكذا، ثم وضع الشكل هكذا، وأيضا نقوم بإزاحته من هذه الزاوية، ثم نحصل على هذا الشكل كما تشاهدون الآن. بعد ذلك سنقوم باختيار الخط، ثم نقوم بتغيير شكله وأيضا تغيير سمكه. سنختار هذا السمك جيد جدا. حسنا، جيد جدا. بعد ذلك سنقوم بتكبير هذا الشكل البيضاوي قليلا كي يتناسب مع حجم الكوب هكذا. بعد ذلك سنقوم باختيار الخطوط وأيضا الشكل الذي قمنا برسمه. بعد ذلك سنقوم إلى قسم الأدوات على اليسار ونختار أداة Shape Builder Tool، ثم نقوم بالضغط على Alt ثم الضغط على الزر الأيسر للماوس كي نقوم باختيار الشكل هكذا. بعد ذلك سنذهب ونختار أداة Live Paint Pocket، ثم نقوم بالضغط على Alt ثم الزر الأيسر للماوس هكذا كي نختار لون الخلفية الموجودة على الأرتبورد. بعد ذلك سنقوم بتلوين هذه الأماكن كما تشاهدون معي الآن هكذا، ثم نقوم تلوين هذه الأماكن هنا جيد، ثم نقوم بتلوين هذا المكان أيضا هكذا جيد جدا. بعد ذلك سنقوم ونختار زر Expand جيد. بعد ذلك سنقوم باختيار Ingroup، ثم نختار هذا الشكل هنا، لا أدري لما جيد. سنقوم بها هكذا، ثم نقوم بتغيير شكله هكذا جيد جدا. بعد ذلك سنحصل على هذا الشكل آسف كما تشاهدون الآن فقد حصلنا. سنقوم أولا بتغيير هذا الشكل ونجعله عبارة عن فيكتور. بعد ذلك سنقوم باختيار الأشكال معا، ثم نقوم باختيار أداة Shape Builder Tool، ثم نقوم بإزالة تلك الخطوط الوهمية التي قمنا برسمها في المرحلة الأولى من التصميم، ثم نزيل هذه الأجزاء هنا كما تشاهدون معي الآن، ونزيل هذا الشكل أيضا هذا الشكل هنا، هذه الخطوط العمودية هنا هكذا. إزالة هذه الخطوط ونقوم بتقريب الشكل، ثم نزيل هذه الأشكال زائدة هنا وهذه الخطوط الوهمية. ثم نزيل هذه الخطوط هكذا. نتأكد أننا قد حذفنا جميع الخطوط الزائدة في الشعار
بعد ذلك سنقوم ونختار شكل، ثم نذهب إلى خيار Pathfinder، ثم نختار هذا الخيار الأول كي نحصل على مجسم أو شكل واحد كما تشاهدون الآن. بعد ذلك سنقوم بكتابة اسم أو اسم الشعار The Hidden قوم ثم نختار هكذا فراغ ثم كاب هكذا، ثم نختار النص. بعد ذلك سنقوم باختيار أداة Eyedropper Tool، ثم نختار النص هكذا كي نحصل على نفس القياس وأيضا على نفس اسم النص. ثم أيضا سنقوم بكتابة ريستورانت هكذا، ثم نقوم بجعل النص هنا في هذه الزاوية، ثم نقوم بالنصين معا. بعد ذلك سنقوم بوضعهما في هذه الزاوية. قبل ذلك سنقوم بتحويلهما إلى فيكتور عن طريق الخيار Object ثم Expand Appearance، ثم نقوم بالضغط مرة ثانية، ثم نقوم بالضغط على Expand كما تشاهدون الآن. فقد حصلنا على نص عبارة عن فيكتور جيد. بعد ذلك نقوم بجعل النصين في مستوى واحد، ثم نقوم بإزاحة الاسم السفلي نحو الأعلى قليلا، ثم نجعل النصين أو الاسمين معا في شكل واحد، ثم نقوم باختيار شكلين معا، ثم نذهب إلى أداة Align Tool، ثم نختار السنتر، ثم نقوم بإزاحة هذا نحو اليمين قليلا كي يتناسب مع الشعار ويكون في نفس المستوى كما تشاهدون الآن. فهذا هو شعار الفنجان الخفي كما تشاهدون معي الآن. نقوم باختيار شعار ثم نجعله في منتصف Artboard طريق أداة Align Tool كما تشاهدون الآن. أتمنى أن قد تكونوا قد استفدتم من شرح كيفية تصميم شعار خفي، وهذا شعار بسيط للغاية. أتمنى أن ينال إعجابكم. لا تنسوا بالاشتراك في القناة، وأيضا عمل لايك وشير لهذا الفيديو ليستفيد الجميع. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.